الدخان، اليهودي الشفار اللي كتفرع الديور تاع الناس. واش عرفتي انا بالله كيجيني الخوف. الا بغات نقتلها ما تخرجش من تما. الا بغات نقتلها، لا الا بغات تسلم روحها للسما نهرسها كاع من الرجلين ونهرسها من صحتها كامله. خوتي انا عاد هبطت من الطوبيس هذا الحمر، دابا عاد نمشي الريوش. جيت من بونافيستا لطراغونه ومن طراغونه الريوش. ها هي الباليزه هذه بغيت نقصها عليا، غديها واحد الشارف والشارفه هذاك اللي كنت كنقول لهم جدي وجداتي ديري لي شهادة السكنه، غنخليها لهم حيت ثقلات عليا بزاف. حيت هذاك الدار اللي كنديباني فيها يعني ماشي شي حاجة اللي نقدر نبقى فيها، نقدر في اي لحظة مالها يقول لك خرجي ولا شي حاجه. ما هو جدي اخوتي، ها شفتوا عنده غنخلي الحوايج ان شاء الله. ايه واش غندير، كتلقاو الخير في النصارى والله العظيم، لا تا العرب، ولكن اكثرية هما كيكونوا مخلصين اكثر منا بزاف. ما عاد نشوف جداتي. مانيا Hola. Ay, está calentita. ¿Qué tal? ¿Qué tal, cariño? Bien. Ay, qué calor. هاد الشارفه اخوتي كتسكن بوحدها، عندها 3 د البيوت وجوج صالونات وجوج حمامات، وشحال من مرة كنحذرها غير نبات عندها ما كتخلينيش البات، لان عندها واحد بنتها خايبة خايبة. وهاد الدار هادي كاريه ب 150 اورو شي 40 عام دابا. نقاد لي البنانه. خوتي انا عاد جيت، يلا هبطت عاوتاني في الطوبيس، نشد عاوتاني طوبيس اخر هذيك البلاصة اللي انا فيها، حيت مريضه ما قديتش نصور، مريضه حلقي كله كيضرني. وش غنقول لكم، لا اله الا الله وصافي. المهم ما عندي ما الساعة ما كاين حتى شي جديد، انا كنقلب على راسي فين غنمشي عاود، ويحن الله. واللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ما على باليش كاع بالبشر. هادشي اللي كاين صافي. بقاو عندي جوج لبسات جلابه وهاد الكيطمه هادي، وهذوك الحوايج الاخرين خليتهم عند الشارف والشارفه. تيحن عليا الله، حيت بحال قدي مقنص الماليطه ثقيلة عليا. شريت واحد نص كيلو تاع الحوت، مشيت الريوش، شداتني البكيه خوتي باش شريت الريوش. تما كنت كاريه البيت وكنت مزيانه، ايوا شريت الحوت نص كيلو تاع الحوت. دابا انا غادي ندير الخبز ونمشي بحالاتي. صباح الخير خوتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنكمل لكم على الفيديو ديال البارح. هذا الفيديو راه عرفتي درت فيه 3 ايام كل نهار شوية، وحطيتهم لكم في فيديو واحد قصير باش تقدروا تفرجوا فيه، لان راه عندي واحد التخربيقه واحد الروينه ما نعاود لكمش، وكلشي ان شاء الله غنبارطاجيه معكم. دابا راه كندير الفطور ديالي ان شاء الله باش نفطر. درت القهوة كما العادة راكم عارفين، وسخنت الخبز وبقاو معايا خوتي. وهذا الشيء اللي كاين في هاد الساعة. خوتي هادي هي الدار اللي انا فيها. المهم هاد البيوت راه خاويين مسدودين. ها البيت اللي عطاوني هاد الناس قالوا لي تنعسي هنا، انا حاطه حويجاتي هنايا. المهم حويجاتي تشوفوا غير شوية لحقاش الباقي ديتهم عند جدي وجداتي. هاد المنطه ديالهم، هاد الرقيقة ديالي، ما تنقدرش نعس بالليل، كاين البرد بزاف. عرفتي راه المود نتاع البرد. كندير هاد البيدو راه فيه الماء، كندير الماء سخون باش نسخن الفراش ديالي صافي. وصليتي وهذيك المخدره ديالهم غير درت لها الغلاف نتاعي، سبرديله وحده اللي في الراس المالية اللي خليت، وقريعه تاع الماء، ماشي توشيات ديالي اللي جبت انا صافي. هادشي ديالي صافي، مطيشه والخيار والبصله صافي، هادشي تاعي صافي. ودابا راه كندير الفطور، هانتوما كتشوفوا فيها حتى المواعن ما فيهاش بزاف صافي. انا صاوبت نيسكافي، كنسخن الخبز، وانا غادي نقول لكم شنو هاد البلاصة اللي فيها انا ان شاء الله. هادشي اللي كان خوتي. والو حتى هذا خوتي راه بحال ال pueblo اللي كنت فيه، بونابيستا ما فيها ما يدار. ها حتى هي خاوية. السوق نتاع الحد كيكون من هنايا، هاد الشارع الا مشيتي نيشان حتى الاخر كاين واحد الساحة كبيرة غنخرج نصورها لكم، سوق الحد. ها هو السوق ديال بونابيستا، ما جينا حتى جمع، بقينا ناعسين حتى لقيناهم شطبوا وسيقوا وطرفوا، داروا غداهم ومشاو في حالاتهم. هادي شي تاع البرد. هذه الجوطيه فيها كلشي زوينة، ما الجواكط 2 اورو. شوف شحال فن هذا، شوف ها هذه اللي كتعجبني، بنينه يا اختي. حنا في السوق كيس انا والفتيات ها كندورو، ما عندنا ما نشري. اصلا لقيناه جمع. كتقولوا هذه اللي كيشوفني هازه هاد ال sac هذا، فانا هازه وريقاتي. هاد البلايص اللي كنبات فيهم ماشي ما فيهمش الامان، كنخاف نخرج يجي واحد يدخل هذيك الدار يسرق ليا الوراق ديالي. هنايا الخضروات بحال المغرب، وحق الله العظيم. فهمتي؟ الليمون، الثومه، وحق الله الا بحال المغرب، والله العظيم ها بحال المغرب نيشان. هو الفيديو اللي كنت موجده باش نحط لكم، وما كان ما عليا ما بيا حتى وقعت لي واحد المشكلة كبيرة بزاف، وانا غنبارطاجيها معكم. انتم اخوتي شوفوا شنو داروا، عمروا الطواليت حاشاكم بداك الكاغيط، وعيط ليه زعما قال له حكا راه البنت سلمات الكواغط هنا وراه بوشات لينا الطواليت وهادي باش يخرجني. هو déjà راه خرجني البارح بالليل، بت غير عند البنت، غير انا ما زيدش الحوايج، يعني باش نحيد دوك الحوايج ديالي نمشي بحالي بمره. دار الكاغيط وقال له حكا راه حكا بغات تخسر ليا الطواليت. الله يعطيك شي مصيبه، بغيتك تكون جاي دير شي كسيده ان شاء الله، بغيت لك شي كسيده اليهودي اللي كتعدى على بنات الناس. الله يعطيك مصيبة حيت ما لقيتينيش بنت الزنقة اليهودي الخانز. غندمك والله حتى غندمك، عقل فيك قتال وغتخرج فيك ولا في ولادك. اليهودي الشفار اللي كتفرع الديور تاع الناس، فين كتعرفني اليهودي الخانز؟ انا يا الحيوان ما عندكش امك كاع بعدا اليهودي الملقب. خوتي انا كنهضر معكم شوفوا يديا، هاد الدار هادي ساكنة فيها ديال هاد الراجل. المهم عيط ليا قبيلة قال لي راه حكا ما حكا راه تسدات ليا الطواليت تبوشات. هو اصلا déjà خرجني البارح، جيت لقيته زاد الحوايج لاحهم ليا برا حدا الباب. فاش جيت دابا الزنقة لقيت حوايجي في الباب مليوحين. شوفوا يديا، ما عيط ليا ما قال لي غنخرجك، ما قال لي حتى حاجة. جيت لقيت حوايجي حدا الباب، جاب الله ما هزهم حتى واحد، يعني في الزبالة. شنو اللي درت؟ فانني ديما كنسمح في الحق ديالي، وهذه اول مرة ما غنسمحش في حقي. ها انتم اخوتي تشوفوا الحقره كي دايرة، كنتي كيجبد قلب كاع الطواليت، قال لك حكا راه سديتي لينا الطواليت تبوشات. ودابا كيصوني كيقول لها قول لها تهز حوايجها تمشي بحالها. دابا نحط الاوديوات ديالو في اليوتيوب نشوهو باش ما عمرو ما يبقى يعاود يجبد السمية ديالي. يلا صورت اختي الفيديو، يلا صورت لكم فيديو البارح قلت لكم ديت البارزة، حيت هاد السيد يقدر يخرجني في اي لحظة، كنت عارفه غيخرجني في اي لحظة غيدير لي فيه الحاجة. هي ما حسيتش بيه. هاي خوتي هما اللي حوايج برا، لقيت حوايجي في الدروج، خاف هاد الزيت ما جبتيها لياش ياك. خلات الحوايج ولا باقي؟ انا عطيتك الساروت ديالو، هاكا اختي الساروت، قولي راه عطاتني الساروت. زيد هذيك القرعة تاع الزيت عافاك، غنحطو في اليوتيوب غنشوهو. هانتوما شوفوا اخوتي ما كنعرفو ما كيعرفني. هانتوما شوفوا اخوتي اليهودي الخانز قال لك غيوري اليوتيوب ديالي للناس. الله يعطيك شي مصيبة يا الخانز. هو اللي كتب لي، شوفوا انا هزيت كلشي ديالي. تبهديله هادي، والله الا تبهديله. الله يحفظو مسكين وليداتو. صافي حنا اختي الباب. المشكل حتى هادي دارو، المشكل حتى هادي خوتي دارو، كلشي ديورو. اجي حلي ليا باش نهزو حتى هادي. ها هو يبان لكم الباب كاع، ها انتم شوفوا الباب، ها كديروا محلولين ساكن فابور. عندك التقضيه تمشي برا. خوتي دابا عاد نشرح لكم كيفاش، وغنحط لكم الفيديو. انا صورت لكم واحد الفيديو عادي ديت فيه الحوايج ديالي لذاك الراجل اللي كنقول له جدي وجداتي، لان داك السيد اللي عطاني الدار نهار اللي جيت، من نهار الاول هو ما حاملنيش، حيت انا جابتني غير واحد المتتبعه كانت جايباني عندها لدارها. منين وصلت عندها باش نبقى معاها في دارها، صدقوا جاو عندها شي ناس من المغرب، صدقات ما لايقلهاش تديني عندها للدار. عيطات لهذا السيد هذا، قالت له عفاك راه واحد البنت عاد جات، واش ممكن تجلس dépanner عندك واحد يومين ولا 3 ايام؟ السيد فاش جا عندي وداك الشيء قال لها صافي ماشي مشكل، تجي تجلس 20 يوم حتى نجي من المغرب. ولكن هذاك السيد ملي شافني وهو ما حاملنيش لدرجه، تخيلوا تخيلوا، مشى كيقلب في تيك توك، لقى عندي تيك توك، لقى عندي اليوتيوب، وصيفط لي القناة ديالي ويقول لي واش انت عندك اليوتيوب؟ قال لي واياك تصوري لي داري ولا شي حاجة ولا بعدي مني. مني سمع عندي اليوتيوب ويخاف مني. ما عرفتش علاش انا هاد اليوتيوب، واش انا كنقتل فيه الروح؟ اليوتيوب كن partager فيه الحياة ديالي اليوميه، و déjà راه كاتب لي commentaire ولا جوج commentaire ات كنسبني فيهم في النهار الاول اللي انا عنده في الدار، وكان كيدير لي، دار لي appel vidéo اول نهار سكنت عنده فيه. غادي هو المغرب، باقي ما وصلش لل bateau، داير لي appel vidéo، بغى يشوفني شكون اللي معايا في الدار، واش كندير كذا، شنو درت. انا دورت له الكاميرا، كيشوف هو غير عند الحيط، ما يشوفش وجهي. انا كنشوفو في appel vidéo، هو ما كيشوفنيش. هو يقول لي فين هو وجهك؟ قلت له خويا شنو دير بوجهي؟ ياك انا جيت غير نعس هنا في الدار وداكشي، ما عندك ما دير بوجهي. ويقول لي كون ما كنتش غادي للمغرب كون كدا هادي. قلت له خويا انا راه ماشي دوك بنات الزنقه، انا راه بنت دارنا. كون كنت بنت الزنقة ما غتلقانيش كنطرمى هكا كنبات عند الناس، كل مرة تشدني وحده نبات عندها. قلت له كنبات غير عند العيالات، ما عمرني بت عند شي راجل. قلت له باش نفهمك. ملي شافني هزيت واحد المنطه ديالو، هو كيهضر معايا، قال لي اين بيت غتنعسي فيه؟ قلت له غنعس هذاك البيت اللي عطيتيني، اللي قلتي لي راه هو اللي غنعس فيه انا. قال لي واخا سيري نشوف. وريتو فين حطيت الحوايج ديالي في التليفون، كنهضر مع appel vidéo. شاف المانطا ديالو، قال لي لا ما تغطيليش بالمانطا ديالي. وانا اختي ما قلت له واش انت مسطي ولا مالك؟ قلت له انا راه بنت نقيه، راه كنصلي، بنت دارنا، ماشي غير حيت جابتني المراة عندك باليزتي وحسبتيني راه انا شي شمكاره مرمية في الشارع. قلت له خويا انا راه ماشي بنت الشارع، راني بنت نقية محترمه. قلت له راه هاد المراة اللي جابتني، وانا راه كنت عند المتتبعه معززه مكرمه، قلت له راه هاد السيدة اللي جابتني قالت لي اجي لهنا، لا محتاجه dépanner اجي. ما انا قلت له ما غنجيش. قلت له انا ماشي بنت الزنقه، مانتك اللي موسخه ما نقدش انا نتغطى بها، ماشي المانطا. ما غاديش المانطا خفتي عليها بانني انا. قلت له انا راه كنصلي ونقيه، ماشي شي وحده. قلت له هذوك اللي قال لي لا انا ما تغطيليش مانطي. قلت له راه ما عنديش مانطا باش نتغطى، والدار خاوية ما فيها حتى حاجه. شنو دار؟ ناض خوتي قال لي احنا البارح السبت واليوم الحد. ناض قال لي ما تباتيش في هذيك الدار، سيري فين تباتي. فين جيت؟ جيت عند هاد البنت هادي اللي انا معاها دابا، هي اللي انا عندها دابا. مشيت لقيت حوايجي بعدا حدا الباب، في الدخلة الباب مجموعين حوايجي، اصلا خليتي واحد الكفيفه فيها شي حويجات. يعني déjà انا ديت الباليزه حيت عارفه داك السيد يخرجني، حيت من النهار الاول مني قلت له انا بنت الناس ماشي بنت الزنقه، فاش قال لي تمشي معايا ودرت فيه صافي، من تما ما بغانيش نبقى عنده، حيت كصحابو شي وحده en panne غادي يقضي معاها الغرض ويدير معاها شي حاجة ويخليها ويزيد، كصحابو هذوك البنات. قلت له انا ماشي هذاك النوع باش نجي من الاخر تاع الدنيا عند واحد بحالك. كنت شوفوا اخوتي واحد الحيوان، النوع اللي مفقود فيه الامال، ما تليقش عليه حتى هذيك الكلمه، ما يليقش نقولها. ماشي داك النوع اللي ما عمرو ما يتقدم، عنده 40 عام هنا ما كيهضرش حتى الصبليونيه مقاده، فف الدفال كيطير ليه من فمه، حيوان مفترس. والبنات اللي كاري ليهم، كاينه واحد البنت مسكينه مريضه، ضرها واحد الرجل ديالها، كيعيط لها يا خوتي كيسبها غير معوقه، يحطها بمعوقه. وكنجي كنلقاها كتبكي، فين ما تلاقاها نلقاها كتبكي ومحروقه. déjà قلبي عمر على داكشي اللي دار لي انا وعلى داكشي اللي داير عند دوك البنات كاع اللي ساكنين فارع الديور، كاري لهم البيوت، ما كاين غير 150 250 للبيت باش تفهموا. وانا ما تشديت له حتى بشي حاجه. انا déjà كنت غنمشي بحالي، déjà انا الناس فاتحين ليا دارهم، قايلين لي اجي، دايرة معاهم سيمانه غنمشي لعندهم، عند واحد السيدة فاتحة ليا دارها. قلت غنقضي شي rendez-vous ات عندي ونمشي بحالاتي، ما كنتش ناوية نبقى انا 20 يوم. ولكن هذا النهار دوزتو كحل وعيطت على البوليس وما بغيتش المشاكل، عارفه راسي ما غنبقاش هنا. عيطت صراحة على البوليس، ما نكذبش عليكم، قالوا لي تابعية قضائيا. ولكن هزيت حوايجي وخرجت، قلت خلي عليا هاد الزبل، غادي ندير راسي بواحد الحيوان مكلخ. دوك الناس المكلخين، كاينين الناس في اسبانيا كيعيشوا هنا، تقدموا ولاو واعيين ومثقفين وكلشي، ولكن هذا واحد النوع راكم كتعرفوا، داك النوع المكلخ اللي كيشري نص خبزه وكيقول لهم عطيني 50 سنتيم الزبده، وراه هذاك النوع النيت. وغادي يشوف هذا الفيديو هذا، وكنقول لك الله ياخذ فيك الحق، وان شاء الله الا جيتي من المغرب بخير وعلى خير، عرف الحق ما كاينش. وها انت غادي تشوف، وعقل عليها مزيان، على هذيك الحقره اللي حقرتيني انا، والحقره اللي حقرتي كاع البنات كاملين، والهضره اللي سبيتيني، كلشي غنحطو في الفيديو باش غيشوفوه الناس. déjà والديا ودارنا كلشي عاودت لهم كاع داكشي اللي وقع لي. كيسبني من نهار اللي وصلت عنده، من نهار اللي جيت لعنده، ما كيعرفني ما كنعرفوها. المشكل مني سكنت تما وهو كيسب هذيك المكلخه، هذيك العوجه، وما كيعرفنيش. المشكل كون كان كيعرفني. المهم هادشي اللي كان اخوتي. صباح الخير عليكم اخوتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شوفوا الصاك، شوفوا الشتا اللي صبت عليا البارح، قفازك. المهم راني جيت مع هاد البنت هادي، هي راه نعست ليا. وانا راني نعست هنايا البلاصة ديالي. المهم راني جيت مع البارح، بت معها يومين هادي. هاد البنت كتكري عند هذاك المسخوط الوالدين اللي خرجني من الدار ديالو، حتى هاد الدار راها ديالو اللي صورت لكم في الفيديو. جيت عند البنت وكنبات مخبعه، كنخرج بالنهار وكندخل غير في الليل باش نعس، لانه قال لها ما تدخليهاش للدار، قال لها لا دخلتيها للدار ما تلومي غير راسك. وهذيك البنت كرات بيت واحد البلاصة، يعني اليوم غتخرج غتمشي تسكن في كرات في الريوش، ودبرت خدمة في واحد المخبزه ديال المغربي، وغادي تمشي اليوم غتهز الرحيل ديالها وغتمشي. انا صافي ما بقاش عندي عد من غادي نجلس، وما قادراش نسافر عند الناس اللي قالوا لي اجي. هنا فين كينشروا الحوايج في البيت. هذه بلاصتي وهذه بلاصة البنت. البنت راجعه مع حوايجها. هادو حوايجي انا، هادشي تاع البنت. كاينين الناس هنايا ساكنين، ما بغيتش نهضر. عندك شي واحد يقول لي راه غادي تجي عندنا وغنستقبلوك وغنعاونوك في الخدمة، صوري لينا دارنا. ماشي انا وليت ما عرفت شنو، انا كنصور عباد الله وكنصور الديور ديالهم. انا ما كنصور حتى شي واحد، وما كنصور الدار حتى شي واحد، وما كيهمني حتى شي واحد من غير انني ندبر على راسي. ماشي حيت دايرة اليوتيوب كاع الناس خايفين مني، اللي كيقول لي اجي كيقول لي ايوا عندك تصورينا، ايوا عندك تصورينا. ايوا انا راني كنصور باش يتعرفوا عليا الناس، باش يعاونوني، باش يدبروا لي خدمة، باش يساعدوني. ماشي كنصور انني باش الناس يخافوا مني على اساس راني عندي اليوتيوب ولا غنصورهم ولا شي حاجة. يعني صافي ما قضيت والو. انا القناة ما نفعتني، باقا ما كنتخلص ما والو. هذا اللي كينفعني هو انني كنتواصل مع الناس كيعاونوني، هذا الشيء هو اللي باش نفعني انا القناة في هذا الوقت اللي انا الخايب اللي كندوز به. دابا اللي تيبغي يقول لي اجي تيقول لك عندك تصورينا، بنادم ولا خايف مني. ما فهمتش انا شنو هاد القضية ديال اجي عندي وعندك تصوريني. واش انا غادي نصور شي واحد غير هكاك الله في سبيل الله بلا اذن؟ واش ندخل نصور الديور ديال الناس؟ مالي انا حمقى؟ راه دزت عند المتتبعين بزاف اللي ما بغاوش يبانوا راه ما بانوش، واللي بغات تبان راه غتبان. اللي خلاتني نصور في دارها راه قالت لي صوري الدنيا هانيه. شوفوا يا خوتي على برد وعلى شتا وعلى رعده، فين غادي نمشي وشنو غادي ندير؟ ما عرفتش كاع شنو غندير، عقلي حابس عليا. هزيت يدي انا والله الا هزيت يدي، انا بقيت عرفت ما ندير صراحة. الله تخيلوا من 8 الصباح وانا ضارباني الفيق، ما نعستش، ناعسه بلا اذن ديال الناس وخايفة خايفة. يعني بنادم ما عطاكش اذن باش تجلس في الدار ديالو. هادشي اللي غنقول لكم اخوتي، لا اله الا الله صافي. تجي دابا ان شاء الله البنت ونشوفها شنو غدير، نشوف هذيك المراة اللي كرات عندها واش تخليني نبات معاها. ان شاء الله غادي نهز الحوايج مع ديك البنت نمشي معاها عند ديك المراة اللي كرات. ما تديوش على صوتي، صبات عليا الشتا البارح. كنت دايرة هادو ناعسه عليهم، ما عنديش وساده، كنت دايره الصلايه باش نعس عليهم. خويا خوتي، ها الجاكيطه فازقه، كلشي فازق، حتى هاد اللبسه اللي لابسه فازقه. الجاكيطه ها شوفوا كي دايرة بالماء، هاد الجهة كتسمى فازقه باش تعرفوا الفرق كي داير، وهاد الجهة ناشفة، ها هو الفرق. بطبطه بالماء الشتا. شتي الجاكيطات اللي ما جبتش من المغرب، عندي جوج في المغرب، ما بغيتش نجيب زعما نتقل حتى نشوف راسي فين غادي. جبت هاد الجاكيطه الخضراء غتبقى تشوفوني غير بها. المهم هو المشاركة. دابا غنمشي عند المراة اللي جابتني هنا لداري فورطه، اول مرة باش نسكن داك الدار ديال داك الراجل. عيطات ليا دابا قالت لي جي ندير الدار ديالك واحد الكويز ديال اتاي تفطري، ان هنا في الدار ما كاين حتى حاجة عند البنت. وسميتو غنوريكم واحد الحاجة، هانتوما كتشوفوا حنا راه كلشي مجموع الحوايج ها هما. المهم هادو هما حوايجي انا، هما هادو دياولي، وهادشي تاع البنت حوايجها مجموعين. شوفوا الصاك كيف هزك، ها صافي. ودابا غادي نمشي نخرج عند هذيك المراة، دابا غنخرج ان شاء الله عند المراة. الساروت عندي، ايوا نمشي نشرب عندها شي كاس حتى يبدا يسخنني، نشرب شي كاس داتاي. المهم اخوتي انا جيت عند واحد المراة، ان شاء الله نديباني معاها حتى هي واحد النهار ولا يومين. هذيك البنت راه كرات البيت ديالها مشات، والمراة اللي سكنات عندها قالت لها جات عندك البنت ما تفوتش اكثر من نهار ولا يومين صافي. يعني اضطريت انني نجي عند هاد المراة هادي غنديباني معاها حتى هي واحد النهار ولا يومين. هانتوما كتشوفوا راني فازقه الحالة لا حالة الله. الفيديو غيبقى هنا حتى نكمل لكم نشوف شنو غندير. هادشي اللي كاين هانتوما كتشوفوا. هانتوما خوتي الله يعطيها الخير مسكينه، شوفوا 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 مسكينه، شوفوا نتوما خوتي الله يعطيها الخير. عرفتي والله الا كنموت من البرد، التقاشر ديالي حيتهم فازقين. المهم غادي نفطروا ان شاء الله. دابا انا دابا عاد نفطر هادشي الله يعطيها الخير. نتوما كتشوفوا خيارات سيدي ربي. شكرا اختي الله يحفظك لينا، الله يعطيكم الخير. كنت غنرمي هذا الفيديو هذا، ولكن شفت ال commentaire ديال واحد البنت دابا عاد شفتو هو اخر حاجة. قالت لي انت كتبارطاجي حياتك وهادي واحد الحاجة اللي بغيت نقول لها. قالت لي هي مكرفسه اكثر مني وما قادراش تبارطاجي حياتها، وانا قالت لك كنبارطاجي مع اللي يسوى واللي ما يسواش. اول حاجة انا مغطيه بالمانطه سخونة، من بعد ما كنت فازقه في الشتاء الصباح كامل الشتاء كتصب عليا في الزنقة مكرفسه. كل ما كانش هاد اليوتيوب وكل ما كانش هاد القناة ما غتلقاينيش هنا عند الناس، ما غتلقاينيش عند المراة. جات دخلتني دابا من الزنقة، جاتني بحوايجي فازقه ودارت لي ما ناكل وانا سخونة دابا عندهم. كون ماشي القناة وبارطاجيت حياتي غنبقى في الزنقة، غادي يضحك عليا اللي يسوى واللي ما يسواش. الله امه كنشارك حياتي واليوميات ديالي باش كنتلاقى مع ولاد الناس وبنات الناس اللي كيوقفوا معايا، وكلهم عائلات بوليداتهم، ما كاينش اللي بوحدو، بوليداتها بكل شيء في دارها وبخير وعلى خير. يعني ما كنمشي لا عند راجل بوحدو ولا عند مرا بوحدها، كنجي غير عند العائلات. انا ملي ما كنعرفش راهم عائلة ما غنمشيش معاهم. السيدة وقعت عليا مسكينه وهزاتني شربتني قهوة في الزنقة وجابتني مسكينه ومولات الخير وعمرات الطبلة ما خلات مسكينه وحطات، فرحات بيا وها انا سخونة وها حنا غادي نتغداو بخير وعلى خير. يعني كل ما بارطاجيتش حياتي مع الناس كون راني كتصب عليا الشتا اللي انا وريتها لكم في الفيديو دابا. راه صبات الشتا تاع بصح وفزكاتني نيت. انا سخونة اختي وكنبارطاجي حياتي مع الناس باش يوقفوا معايا، باش يعاونوني، باش يدعيو معايا، باش يدعيو معايا دعوه الخير. انا ما باغا حتى شي حاجة من شي واحد، ما غنطلب حتى شي حاجة من شي واحد، ما كنتسناش واحد يصيفط لي ولا يعطيني ولا يديني لعنده، ولا كنبارطاجي الحياة اللي كنعيشها في هذه البلاد اللي بزاف د الناس ما عندهمش الشجاعة والقوه باش يبارطاجيو فين راهم. كنعرف بزاف د الناس كيديروا العجب المتعجب ومخبيين كما خلاو على الضو، خشين غير في الظلمة. انا ماشي ما دوك الناس، انا بنت الناس وكنجيبها بدراعي وما بغيت حتى شي حاجة من غير هادشي، وغنبارطاجي حياتي بالزوينه والخايبه ديالها. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا غنعس عند هاد السيدة وغنرتاح واحد يومين لان ابقى فيا ما يتلبق. حتى انا غادي نحط لكم اوديويات ديال داك السيد اللي كنت عنده في الدار. المهم انا صراحة تنتحرق من الداخل. رحت لكم الاوديويات وانا مخبيه الاوديويات ديالو. سبحان الله، لا يسمعني في شي قنت ولا سمعوا شنو كيقول للناس عليا، باش ما بقاش شي وحده تدور بيا ولا تدخلني لدارها ولا حتى شي وحده ما تعاونني. واش عرفتي انا بالله كيجيني الخوف. الا بغات نقتلها ما تخرجش من تما. الا بغات نقتلها، لا الا بغات تسلم روحها للسما نهرسها كاع من الرجلين ونهرسها من صحتها كاملة ما تخرجش. انا كاع ما خفتش لداك الشيء، انا خفت غير على سميتو، غير على الصداع وصافي اللي خفت عليه، فهمتي؟ الصداع وصافي اللي خفت عليه. اما غادي نهرس امها من رجليها كاملة، نطحطها كاملة، ما تبقاش فيها العظم اللي تحرك. صحاب الخميسات بنات الخميسات ما فيهمش الثقة، مزيانين وما فيهمش الثقة، فهمتيني ولا لا؟ ما فيهمش الثقة. السلام خديجة، بخير هانيه، كلشي مزيان لاباس الحمد لله. واش شنو درت هذيك اللي جبتي البونافيستا؟ انا معاك محمد صح مبارك، جاوبيني بغيت نهضر معاك، ما بغيتيش تجاوبيني هانيه ودي خديجة tranquille ماشي مشكل. كوني وراك اللي حتى المشكلة خديجة، عرفتي راه من تصونيغ باش يتجاوبت اختي كيتجاوب تجاوبتي ورجعت وريق المشكلة. المهم حتى البونافيستا خاص اللي راه تفتح عزيزه تسجلتي صافتي تديت 400 سجلين كرات نغينا. راه هذيك النهار باش مشات عندها عزيزه البونافيستا راه سجلتها وصيفطتها ليا. اييه المهم حضي راسك، هذيك راه نصابه، راه سجلاتها عزيزه كتنصب هي وياها، هي وشي وحده اخرى كتنصب على شي واحد اخر، فهمتيني ولا ما فهمتيش؟ المهم راه دارت واحد الفضيحة اليوم في الدار، ما عندك ما تصوري كاع، ما عندك ما تصوري كاع، ما تيقبلهاش العقل. صافي حضي راسك. المهم هذيك راه نصابه، راه سجلتها عزيزه ديك النهار فاش مشات عندها. شوف اشنو كانت كدير في الطواليتات ديال عباد الله، وكتبقى تسعى عباد الله في التليفون، اخوتي اخوتي اخوتي، كتسعى عباد الله، يسحب ليها راه اليوتيوب اللي فيها شي حاجة طر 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 طر. هذيك راه نهار مشات عندها عزيزه وسجلتها وصيفطتها ليا. انا اختي غريبة عدو عليا، انا غريبة عدو عليا يا اختي، انا غريبة عدو عليا الا بغاو كاملين، انا ما عنديش حتى مشكل، حتى مشكل ما عنديش. فدوى خرجت من الدار راها مع رانيا لتحت، دبر راسها هي ورانيا. السلام عليكم ورحمة الله. بيني وبينهم الخير وحسن اللي بغاو، اللي ما بغاش يدبر راسو، ما يلوم غير راسو، انا ما كنهدد حد، فهمتيني ولا ما فهمتيش؟ حنا مبارك رانا في المغرب، اوا اللي بغاو يديروه يديروه، فهمتيني ولا؟ راه كنتي معايا، كنتي معاها قبيلة، كنتي معاها، قالوا لي راه كنتي معاها تما في الدار ديال لا فلوريستا. ايوا هكا راه déjà سجلتها عزيزه هي اصلا كاع، راه عندي الاوديوات كانت كتهضر مع شي وحده كتنصب عليه، كانت كتهضر مع شي وحده كينصبوا على شي واحد، ولا واش عقلتي نهار جات عندك عزيزه؟ راه سجلاتك عزيزه نهار جات عندك ال départ في بونافيستا. ايوا تهلاي في راسك يا خديجة، والسلام عليكم ورحمة الله، وخذي راسك حذر من بحال هذاك النوع، واخا اللي كيطلع يسعى في التيك توك والفيسبوك واليوتيوب، فهمتيني ولا؟ اما الناس اللي نقيين راه كيجلسوا بلاصة وحده. السلام عليكم. هي دابا هذيك البنت هي اللي نوضت الحيحه كاملة، هذيك البنت هي اللي نوضت الحيحه كاملة، كلشي هي اللي نوضته، ودبرتها ما تلومش غير راسها. انا اختي انا غتبعتني توقرني في التقار، داري راه خرجتها ما هزت مني وما هزت حتى شي حاجة منها، يا ستا دبر راسها تبقى مع رانيا تما، تبقى مع رانيا، انا ماشي شغلي فيها.